صباح الفل. صباح الخير. قولي لي بقى كده، بصي كل امنياتك. عين مسحوبه. ماشي. ولسه برضه مسحوبه. اوكي. فاتحه مياله بس تكون مش كبيره قوي. ميك اب بقى نوت. اوكي. ماشي بقى انت عايزاه. اعمل بقى اللي انا عايزاه. ماشي. اي حاجه هتقولها لي فضل انا عارفه. حاجه تاني؟ جاهزه يا حاجه؟ جاهزه. يلا بينا. جاهزه؟ جاهزه. جاهزه قوي؟ جاهزه. الله. تحفه. ايه ده؟ والله جميل. يا لهوي ايه ده؟ ايه ولا الحلاوه دي يا وائل؟ هو ده دي؟ ايه ده؟ تحفه. جميل بجد والله. والله العظيم انت اللي قمر، انت اللي قمر قمر قمر. لما القمر يبان عاد يكتر الكلام، خلوا اللي يقول يقول، ما هو مين ده يوقعه؟ مش باين صوتكوا ليه ولا احنا فوق قوي؟ طب واقفين تحت ليه؟ ما تقول لما تطلعوا. زعلت؟ طب معلش لما تقفش. طيب حاضر، طب هعمل عادي. مش عايزك تزعل، انا عايزك فاكر، انا عايزك رايق، انا عايزك هادي.